احبابي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكيف العاده، كيف ما عودتكم la chaîne ديالنا افيتو immobilier تقدم لكم عروض جميله، وكيف كنقولوا ديما كتجيب لكم الهوته. فاليوم جبنا لكم واحد الهوته ما كايناش اخوتي في السوق. الا قلت لكم ما كايناش راه ما كايناش. كي كتشوفوا هاد الواجهة ديال un immeuble، هاد l'immeuble فيه تبارك الله ربعه ديال الطبقات. عباد الله، عرفتي هاد الهوته هادي هي معنى الهوته الحقيقي. الا سمعتي هوته وبغيتي تعرف شنو هي الهوته، فهي هذه الهوته اللي غتشوف اليوم معايا، اخر ما كاين في السوق. دابا هاد la demande، عندي بزاف ديال الناس كيقلبوا على بحال هاد les appartements ولا بحال هاد les immeubles، les maisons كتلقى فيها ربعه ديال الطبقات او ثلاثة ديال الطبقات، وفيها magasin، وفيها كذلك كيف كتشوفوا راه كنزومي عليها. هاد الفيديو غير عاودتو حقاش جاني واحد التخفيض من عند المول الدار خيالي خيالي. انا هاد التخفيض ما عمري سمعتو، وهاد التخفيض ما نكذبش عليكم راه لي ظروف خاصة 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 وقاهره جدا، ما نكذبش عليكم. فمول الدار مسكين هاد الظروف اللي خلاتو يخفض واحد الثمن اللي ما يطيحش لكم على البال نهائيا. وانا بلا كذوب بلا حتى شي حاجه، والله شاهد على ما اقول، غنقول لكم الحقيقة بين هاد l'immeuble انا شهدت ليه عطاتو. كي كتشوفوا معايا نعطيكم بعض التفاصيل عاد ندوز لكم الثمن. بالنسبة كيف كتشوفوا معايا magasin، هاد l'immeuble اللي فيه magasin وفيه la cave وفيه الطبقة الاولى والطبقة الثانية والطبقة الثالثه. كانوا فيه في الاول كانوا فيه غير هاد ثلاثة الطبقات. alors السيد كان تفاهم مع الناس ديال الجماعة وعطاوه يزيد الطبقة الرابعه، وراه autorisé في هاد ال quartier هادي. alors هو الطبقة الرابعة قبل ما يزيدها كان تيستا باش يشوف l'appartement ديالو شحال غادي تجيب، او عفوا او l'immeuble ديالو او la maison ديالو شحال غادي تجيب. جابت له 320. لصقوه شي ناس في ذاك الوقت، نقول لكم هذا الشيء قبل كورونا، يعني كنقول لكم قبل ما تبنى الطبقة الرابعه. يعني عندك غير ال magasin كي كتشوفوا و la cave وثلاثة الطبقات، يعني الطبقة الرابعة فيها غير السطح. عطاوه الناس 320، ولكن ما كانش ما بغاش يبيع، كانت الدار محتاجها، يعني ما تسوقش للبيع ديالها. من بعد ال confinement جات كورونا، جاو صافي السيد تحش شي شوية على ديال الفلوس، قال لي نبيع. alors فاش بغى يبيع حنا ما درناهاش كاع، ما درناش ليها الاشهار هكا، وما ما درناهاش في يوتيوب، درنا غير des annonces عاديين في les sites d'internet. جاو الناس بزاف. كاين اللي حاليا كانوا الناس، اش نقول لكم، غير في ال confinement فاش طلقنا في هذيك 3 شهور عطاوه، جبت له واحد السيدة والله شاهد عطاتو 260، قالت لك البنكه غتعطيها 250 ونزيدو ديك وغادي 10 ندبر فيها. ولكن السيد ما بغاش، حقاش ما يمكنش ان واحد السيد عطاك 320، نقولوا دازت ازمة كورونا وهي اللي كنعانيو منها، الجميع دابا كيعاني منها، والعقار شوية طيح. ولكن حاليا الناس عطاوه مؤخرا، كي كنقول لكم غير même pas دابا شي 8 شهور ولا عام، عطاوه 260، ما بغاش يبيع، كان باغي فيها اخر ثمن 280، قال لي ما نقص والو. ولكن المفاجاة يا خوتي، شوف عباد الله، maison ولا immeuble تبارك الله قدو قد هكا بهاد الجمالية و finition، راه تبارك الله السيد دواق دار احسن ما يكون في les matériaux اللي استعمل في هاد l'appartement وفي هاد ال résidence ديالو ولا في هاد l'immeuble. فما نكذبش عليكم دار des matériaux زوينه، حقاش هو كان بغى يسكن فيها مع وليداتو. alors حاليا هو مشى خدا فيلا، وهذيك la villa يعني بدا خدام فيها، خدا un terrain وبناه. ولكن ما كذبش عليكم راه انسان كيتحز، ودابا ما كذبش عليكم تحز على الفلوس بزاف، فهبط واحد الثمن خيالي. فاش غنقول لكم اخوتي، انا راكش باغي عاودت هاد الفيديو رديتو 10 دقائق او 11 دقيقة باش نشرح لكم بالتفاصيل المعنى الحقيقي ديال الهوته. فاحبابي راه عندي الناس بزاف في التليفون، ولكن باش نقلب ونشوف شكون اللي موصيني على un immeuble بهاد les critères وبهاد الثمن، فما نكذبش عليك، ما عندي واحد l'agenda ما تنقلب عليها باش نشوف الناس اللي عندي، ما لقيتهاش. Alors قلت حشومه، اللهم هاد العرض نعاود نبوستيه في la chaîne باش الكل توصلوا هاد الهوته هادي. فما نكذبش عليكم وبدون فرزيات، الاول اللي غيعيط ليا ان شاء الله وغادي يشوف هاد l'immeuble فهو اللي غادي يكون من النصيب ديالو، حقاش vraiment هوته ما كتكررش، ما كتكررش اخوتي. الا سمعتوا الهوته، ماشي الهوتات اللي كيهضروا عليهم الناس باش يديروا ال buzz وباش المهم لا داعي نتكلموا في هادشي اللي ولا. Alors المعنى الحقيقي ديال الهوته فهي هذه اللي غتشوفوا امامكم يا خوتي. فتبارك الله، والله الا حرام حرام un immeuble هكا يتباع بهذا الثمن. فاش غنقول لك وراه اش غنقول لكم، الناس اللي كيتحزوا، اللي دازت عليهم الحزه، فراه اش غنقول لك، راه هو اللي غادي يعرف بحق. و surtout الناس اللي تعذبوا في هاد l'immeuble وبناوه مع الانسان فاش كيشري un terrain وكيتعذبوا، عارف بشحال شرا هادي وبشحال شرا هادي وبشحال شرا هادي. Alors كيجي un autre وكيعطيه ثمن هابط على داكشي اللي دار، ف vraiment غادي يتعصب. واش يقول لك انا نجيب ليه الفاكتورات ونجيب ليه كلشي، انا هادشي راه تقام عليا بالقد والقد والقد والقد. ولكن الانسان ديالنا الله يحسن العوان، فاش كتجي حزه صافي ما بقاش شي عقل مسكين. Alors ما نطولش عليكم احبابي، في الثمن ديال هاد l'immeuble فمن 320، السيد حاليا طالب فيها 230 مليون وقابل للتفاوض. الا جا شي واحد، والله العظيم الا جا شي واحد وبغاه، انا ما نكذبش عليك، السيد تنعرفو، والله الا بقى فيا فاش هبط هاد الثمن خيالي. قال لي ياسين هذا هو الثمن باش غادي نبيع، غير هبط. قال لي راه ما نكذبش عليك، راه وصلت لواحد الظروف قاهرة قاهره. الانسان فاش كيجيو الشيكات ولا كتجيو كيتسالوك الناس فلوس، فما ما نكذبش عليكم، ما كتبقاش تخمم، واخا انت عارف بان خسرتي فلوس صحيحه في هاد l'immeuble باش طلعتيه. وفي هذيك الوقت كان شي شوية كانت السلعة غاليه. Alors l'immeuble تبارك الله دابا راه عنده 5 سنين ولا ما عاد 6 سنين على ما اظن. ف ها انت مولاي، فاشنا هي 230 عباد الله، 280، 230 بحال شريتي appartement في المعارف، هادي غير appartement. وهذا جا في واحد الموقع استراتيجي زوين بزاف، قريبه لك، جا في الضغط سيدي معروف، قريب لك مسجد توبه، راه معروف واحد المسجد كبير كيقولوا ليه توبه، وكذلك جا قريب ال terminus ديال السبعه. الناس ديال سيدي معروف راه كيعرفوا ال terminus ديال السبعه، راه كيدي حتى المدينه. Alors كتوصل لل terminus ديال السبعه، كتدخل من تما مع ديك الزنيقه ديالو، جيتي من المستقبل كتوصل لل terminus ديال السبعة بالضبط فين تيوقف. كاينه واحد الشارع كتدخل معاه، هذاك الشارع راه كانوا غادي يديروه، باقيين غادي يديروه، واحد غادي يديروه شارع رئيسي يخرج directement l'autoroute. Alors غادي يدخل مع ديك الدريبه نيشان حتى المسجد توبه، وراه تما فين كاين lotissement معروفة سميتها lotissement مروه. فاحبابي اول واحد غادي يعيط ليا، فما نكذبش عليكم، اول واحد يجي يشوف هو اللي غيكون من النصيب ديالو هاد l'immeuble هذا. فمولاي راك ربحتي magasin ولا cave وثلاثه ديال البرطماج، تصور معايا، وعاد الرابعة عفوا مبني فيها النص. فاحبابي هذا هو المعنى الحقيقي ديال الهوته. وشوف احبابي، الا كان شي واحد شاري sérieusement، فكون اكيد غنوقف معاك انا حبيا، انا ما تعطيني والو. جي اخويا شوف الدار عجباتك، الله يسخر لك. انا شتي هاد السيد والله الا بغيت نتعاون معاه، حقاش بقى فيا، نقول سيدي غير الله يربح، حقاش الانسان فاش كيحكي لك الظروف ديالو راه صافي، شنو غتبقى تسمسر فيه؟ راه ما يمكنش. كتقول له سيدي الله يربح، الله يسخر لك، انا نتعاون معاك، ندير لك الاشهار، ندير الاعلان. وفعلا انا هاد ال post غادي نلوحو في كاع المواقع التواصل الاجتماعي باش يكون البيع اسرع، حقاش السيد محزوز. فاش كتوصل فيك يدفعوا لك شيكات ولا صحابك واقفين عليك على فلوس وكتعطيهم الكلمة وما كيجيبش الله، alors راه صافي، راه اي ثمن كتبغي تبيع به. واش باش تهبط عباد الله، تهبط 120 مليون في الدقة الاولى وباش تبيع هاد l'immeuble هذا. وراه ما فيه حتى défaut، راه جي وسكن. من ناحية الشمس راه مسمش من الصباح حتى العشيه. وهذا غير فيديو قصير، اما الا بغيتي تشوف les détails راه غتهبط تحت منه، راه كاين فيديو كامل من A حتى Z، وغتلقاني بان ما كذبتش عليك، راه لونسيتو ب 320 مليون. فاحبابي و surtout الناس ديال الجالية كانوا وصاوني بزاف على بحال هاد الهميزات، فهانتوما احبابي هاد الهميزه مولاي نعطيك الفتوى ديالها، فراه ما غاديش تندم عليها نهائيا، عطا الله ما دير فيها. ها انت عندك ثلاثة د البارطمات، قسمهم اسيدي، واخا هو كان دار في صالته بوحدو، ولكن انت تعاود دير modification، راه ترد كل appartement دير فيها غير بيتو صالون، وفي هذيك البلاصة بالضبط مع قريب ليها كازانيرش. وكنأكد راه تما السومه الكرائيه راه كتراوح بين 3000 حتى 4000 درهم، هادشي كنهضر لك خاوي، فما بالك الا فرشتيها، فكون على يقين بانك راك درتي bonne affaire. بشحال؟ ب 230 وقابله للتفاوض. الا جيتي يا مولاي كنتي sérieux وعرفتي وكنتي sérieux وباغي تشري بصح، فانا والله تنتعاون معاك ونعرفك على السيد ونزيد ونزيد. واخا مسكين راه هو مقصح مقصح بلا قياس، راه ما يمكنش عباد الله واحد يعطيك 320 ودوز غير في ال confinement تاني في كورونا عطاوه 260 وما بغاش. Alors قال لي يكون غير بعت لهاديك السيده، وهاديك السيدة باقي تنعقل شحال طلبات فيه، ولكن السيد ما كانش، قال لي حشومه انا نبيعها بهذا الثمن. فاحباب ما نطولش عليكم، فاللي بغاها مرحبا به.